بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أخوكم النايب دخينات إبراهيم، نايب على الجالية المنطقة الرابعة. واليوم جاني هاتف من أفراد الجالية، عيط لي على un passeport en urgence parce que عندهم واحد من العائلة تاعهم في الجزائر العاصمة راهو gravement malade، ولقاو واحد من la famille، واحد من الاولاد، ال passeport تاعو il a été expiré il y a 3 mois وما جابوش الخبر. مالا كي قال لي على الانشغال تاعو هذا، ان شاء الله راح مع القنصل العام، راح يقوموا بالواجب ان شاء الله باش يروحوا la famille كامل en urgence. لكن هذا المشكلة خلاتني نخمم و ça m'a tiqué هكا، قلت لازم ندير un message للجاليه تاعنا بالعالم على جال هذا المشكلة نتاع الباسبورات. on fait pas attention. انا نقدر الظروف، خاطر الناس كل واحد عنده مشاغل والدنيا، وحنا les Algériens تاعنا à l'étranger sont gérés par deux administrations، par le pays d'accueil و par البلد الام، وعندهم ثاني تركي يخموا على la billetterie، على les prix تاع les billets، على la réservation، على امور بزاف. كل واحد ينشغل، ما نلومو حتى واحد. لكن انا بغيت نفوت ال message هذا باش نقول لكم يعني il faut vérifier les passeports parce que رانا bientôt la période estivale، bientôt الصيف راهو على الابواب. alors vérifiez les passeports تاعكم maintenant دركا، وشوفوا اللي يكون عنده ال passeport تاعو.